موضوع ذاك يوم انا كاتب قصيدة جديدة. ايه. بس الموضوع لا، هزني هيك قاعد بتشادر، طفل يلعب بالشادر، سالت شادر عليه. فاتحة يعني؟ اي، فاتحة إيه. ايه. فطفل يلعب، سالت عليه، قالوا هذا ابن المرحوم نفسه. ناصب الشادر ويلعب مو بوعيه وايد، منه والده متوفي. ايه. لا. كتبت عليه اول شطر القصيده، ورا يومين يلا يمكن كتبت واحد هيك كتب لي، قلت له لو تدري الجنازة ايه. شا شقيت كل شي عليك وبالشادر تجي ملثم. الله. لو تدري الجنازة شا شقيت كل شي عليك وبالشادر تجي ملثم. لثم. الله. وعيك بعد ما كبران وجع من يكبر بلاده. الله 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 الله. وعيك بعد ولك ما لو تدري الجنازة المن. لو تدري الجنازة المن. ايه. والله. لو تدري الجنازة المن شا.